الله تعالى وبركاته. معكم مولاي الحسين في فيديو جديد. المهم اذا جميلة شفت هذا الفيزاج روح دير الاشتراك وفعل الجرس هكذايا باش هكذا تولي تشوف لي فيديو تاعي. بون اليوم انا رايح نديرو تحدي من اقوى التحديات، تحدي اللي راني شاك ما نقدرش ندير هكذا، شغل نكون لكم صريح ديريكت من الضربه الاولى. المفيد لهنا عندنا 50 ميني بيتزا، 50 ميني بيتزا راني رايح نسيي ناكلها اليوم. مانيش جيعان بزاف مي نسيي، اذا قدرت راني قدرت، اذا ما قدرتش خلوا لي في الكومونتير عقوبه وندير هذا الفيديو الجاي نبدا بها هكذا. هيا نبداو بسم الله. هيا سنعود بعد قليل. عدنا بسم الله نبداو. ثلاثة حبات. بروبليم فهادو لي ميني بيتزا يقهمو، هي خاطش تكون تحسبهم البوا تاعهم ماشي حاجة كبيرة، مي بروبليم يقهمو. عبالكم بلي فم يرفد بزاف. انا نقول نقدر ناكل واحد 25 نقدر ناكلها، كثر ما على باليش. 25 كابابل نقدر ناكلها، البروبليم مانيش جيعان بزاف. مو خاوتي نسيت ندير زعما ستوديو زعما اللي نتورني فيها. الخطره اللي فاتو لي فيديو اللي فاتو ما كنتش نتورنيهم لهنا راني في لاشومبر تاعي، زعما شغل جاتني ايدي هكذا ندير لي زار مورايا، خاطر زعما مورايا كاين حيط شويه كبير ولا كاليتي تنقص بزاف، وانا ما نعرفش نخدم ديجا بلا كاميرا مليح راني نتعلم. المفيد لقيت هاد ليزر، انا نورمال ندير ليزر كحل، لقيت هاد ليزر قهوي راني ندير بالي بيه الخطره الجايه ان شاء الله. الفيديو الجاي نصيب ان شاء الله ليزر كحل تدخل شحالي نبدا الصيف. ما باليش راني ناكل 10 Thinking about when we can't be alone, 'cause your loving feels criminal, places we shouldn't go. When I met you I was stone cold, wasn't looking for another love, nobody has to know. بون لهنا في نص الفيديو راح اكتبوا لي في الكومونتير اذا احنا نقدر نكملهم ولا لا. انا ما على باليش اذا نقدر نكملهم ولا لا، راح اكتبوا لي في الكومونتير نقدر نكملهم ولا لا، وديروا جامع على بالكم بلي انا راح نربح والو ملي جاميتو برك زعما شغل الموتيفاسيون زعما موتيفيونس. بزاف نديرها وماشي بنانا خاطش باردين يلاصو. هكذا غدوة ان شاء الله لازم نبدا بالكارديو.
الصباح بي كارديو ونروح نخدم. هم القطوطة حابين يخرجوا في الفيديو. أنا عندي الباب. خاوة أني ما كان 30 حبة بقاو 20 صافا ولا راني درت ناكل. بون سمعت دوكا ماني داير ديجا انجاز خاطر جست 25 اللي كنت داير في بالي نقدر ناكل غير 25 راني درت انجاز. مي البروبليم كلشي تعمرت شبعت شويه دوك هادو مالي بدا تحتام نبدا نحتم. بزاف ولا غير بزاف. فهمت انا كيفاش جاتني فراسي 50 حبه زعما شغل درت في بالي 50 حبه زعما شغل بزاف تسمى شغل تجي عفسه بيزار. البروبليم انا حصلت بهم نديرو لي 15 حبه وكاع كبار. والله غالبا ما كاش كاس نشوف. قاموا قاع زيد يلصق تحت. والله ما فهمت منهم يجوني هادو مالي زيدي يزح 50 حبه بزاف راني حصلت بها نزلوا لي 10 حبات و خلاص راني كومبلي الماكله راهي هنايا نزل لي قسط بدنا اللحمه بالك قسط 3 حبات.
7 حبات. يلا هاي يلا. بون مازال لي 5 حبات. انا راح نفورسي روحي حتى نكملهم هكذا باش التشالنج هدايا ما نخسرش فيها. مي نتحدى اي واحد، حيت كاين بزاف عندي صحابي بزاف يهضر يقول لك نقدر ناكل انا بزاف. ما قلت هذا اي واحد يقدر ياكل 50 حبه هكذا كيما ديك اللي تهضر. بون خاوتي كاين عفسه امبورطون، كاين بزاف راهم يقولوا لي دير لنا فيديو كيما على بالكم انا شغل عندي اون اكسبيريونس في السبور، راهم يقولوا لي دير لنا فيديو على بروغرام تاع لاشيش ميسكولار، خاطرش راني داير فيديو تاع فوليوم ميسكولار نحط لكم لهنايا ولا لهنايا بطاقه تاعو تقدروا تدخلوا تشوفوه. فيديو سامبل تقدروا تفهموا، تقدروا تعرفوا كيفاش تولوا تحسبوا لي كال تاعكم بروتين منا. ما هضرتش على لي كالوريتو، مي تقدروا تعرفوا تدو اون ايدي، تقدروا كيفاش تولوا تحسبوا على حسب البوا تاعكم، تحسبوا الماكله تاعكم باش تقدروا باش تزيدوا في الفوليوم ميسكولار. المهم بور لا سيش ميسكولار راني بريباري في فيديو الوقت اللي نفريها ان شاء الله باش يكون بيان طايب كيما الفيديو الاخر. الوقت اللي نفريها ان شاء الله راني نحطها لكم هكذا زعما كيما يقولوا هذوك اليوتيوبرز فاستي برونشي. المهم بون 3 حبات خذي يا قمر. نقع حب الاخر. ان شاء الله نقدر اليوم برك هذا ما كان راني نفيلمي في الفيديو في الليل، والبروبليم اختار لي فاتت كليت البيض ولا غير دوخني. بون خاوتي انا الفيديو انا راح نقطعو شويه باش كي نكون ناكل هكذا نزربو شويه توت فاصون، خاطر دوكا راني داير 14 مينيت ولا 14 مينيت فيديو كومبلي بالماكله بالهضرايتو. المهم والله ما كنتش داير في بالي بلي نقدر ناكلهم، والله درت حسابي قلت الماكسيموم بالك ناكل 25 حتى 30 حبه. مي بون عندي قدرات نقدر نزيد نبين قدرات في تحديات واحده اخرى. بون خاوتي ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وراني نستنى في التعليقات تاعكم قولوا لي واش عجبكم واش ما عجبكمش في الفيديو. بون ما فيه حتى عفسه، فيه ماكله هذا ما كان. ما تنساوش ديروا جيم، بارطاجي لصحابك اللي زعما ياكلوا بزاف.
باش نشوفوا اذا كاين عباد هكذا يقدروا ياكلوا 50 حبه تاع ميني بيتزا. و وابوني في لاشين، اللي مازال ما ابوناش في لاشين يابوني في لاشين. وهكذا نقدروا نختموا الفيديو. تهلاو في روحكم. كان معكم الحسن هناي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما ديروش عليا نعيا بزاف اليوم. باي باي. كان شي معمرة بزاف.